مرحبا بكم أعزائي المتعلمين في مقطعنا الثامن لتعلم أساسيات لغة البرمجة جافا. في مقطعنا السابع تعلمنا أداة الشرط إذا أو if، وقلنا أن if يأتي بعدها قوسين، ما داخل القوسين هو الشرط. مثلا هنا كتبنا أن الإكس لا تساوي الصفر، الإكس موجودة بالفعل وقيمتها 10، وما يأتي داخل علامتي المجموعة هو الخطوات التي نريد تنفيذها إذا ما تحقق هذا الشرط. هذا كان في مقطعنا السابق. إضف إلى ذلك هذا التعليق أنه إذا لم يتحقق الشرط هنا داخل القوسين فإنه سيتم تجاهل أي شيء كتب داخل علامة المجموعة. وننتقل إلى موضوعنا لهذا اليوم، وهو أداة التحكم for. لدينا هنا ملاحظة أن E++ هي نفسها E زائدا يساوي 1، هي نفسها E يساوي E زائدا 1، أي في كل مرة يضاف العدد 1 إلى المتغير E. for يأتي بعدها علامة القوس int E، وهذا هو المتغير E لم يتم تعريفه هنا في مكان آخر، وبالتالي تم تعريفه داخل القوس. بإمكاننا حذفها تماما شرط أن نقوم بتعريفه في مكان آخر، مثلا هنا int e. هكذا قمنا بتعريفه، ويمكننا الاستغناء عن كتابتها في هذا المكان، أو بإمكاننا كتابتها في هذا المكان كما كانت من قبل. e يساوي 1، وتعني أن ال e يبتدئ من العدد 1، البداية من العدد 1، و e أصغر من 100، وهذا يعني أن e لا يتجاوز 100، أصغر أو يساوي، وهذا يعني أن 100 مضمونة ضمن الأعداد التي يحققها المتغير e، أي أن العدد e يصل إلى 100 نفسها. و e++، وتعني أن العدد في كل مرة يزيد خطوة واحدة، في كل خطوة يضاف إلى المتغير العدد 1. الشرط هنا هو أن ال e أصغر أو يساوي 100، هذا هو الشرط. إذا تحقق الشرط سوف يتم تكرار هذه العملية إلى أن يتوقف الشرط عن التحقق، وهذا ما دوناه هنا. إذا لم يتم تحقق الشرط سوف ينتقل الكود إلى مرحلة أخرى، إلى ما بعد for. نحن ليس لدينا هنا شيء، ولكن في برامجنا التي نكتبها، البرامج الكبيرة، بالتأكيد هناك أشياء أخرى تم كتابتها ويجب تنفيذها. الآن لنقوم بتشغيل هذا الكود بناء على ما تم شرحه. هذا نتيجة if، أداة الشرط if. لاحظوا هنا يوجد ملاحظة صغيرة print line، وتعني أنه عندما تنطبع هذه النتيجة سوف ينزل خط إلى الأسفل، وبالتالي ها هو هنا OS ثم نزل خط إلى الأسفل. هنا استعملنا print فقط، وبالتالي صارت النتيجة 1 2 كلها في خط مستقيم إلى 100، كلها في خط واحد، لأنه لم نستعمل print line. لو استعملنا print line سيكون 1 ثم سطر إلى الأسفل، 2 ثم سطر إلى الأسفل، 3، وهكذا. هناك شيء آخر أود التنويه عليه. مثلا إذا كنا نريد أن نعد من 100 إلى 1 وليس من 1 إلى 100، نأتي ونقول أن البداية هي من 100، إذن كم ستكون النهاية؟ عند 1، وبالتالي E أكبر أو يساوي 1. وهنا كان يضاف 1 إلى المتغير E في كل مرة، ولكن نحن نريد أن ننزل من 100 إلى 1، وبالتالي سوف تكون ناقص ناقص. ونفس الشيء ينطبق على الناقص بالنسبة لما تم ذكره هنا في هذا التعليق. الآن يفترض أن تكون النتيجة 100 99 98 وهكذا إلى 1 لنرى، وهذا ما رغبنا به فعلا. إذن أعزائي المشاهدين، أعزائي المتعلمين، شكرا لوجودكم. ضعوا تعليقاتكم في الأسفل، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وإلى اللقاء في الفيديو القادم.